السلام عليكم. اول حاجه، شكرا على التشجيعات ديالكم، على الاستقبال ديالكم الرائع. شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم اللي كنتلقاها منكم دائما في مساري الرياضي. كنشكركم بزاف مرة واحدة اخرى، وانا جد سعيد بالحضور ديالي مع ساكنة افران. انا خلاص دابا وليت ولد افران وليت ولد المدينه، فجوج التدريب ديالي كلها هنايا، وانا جد سعيد بالتواجد ديالي بهذه المدينة هذه. وكنشكر الاخ السيد عامل والناس ديال المنطقة ديال مدينة افران على الاستقبال وحفاوه الاستقبال مرة اخرى، وشكرا جزيلا لكم مرة اخرى وسهره ممتعه. شكرا سعيد الطاس بلال تنميرتك، شكرا لك جزيل الشكر. معكم كنشكر الجميع اللي فكر في هذه المبادرة هذه. ما درنا الا الواجب ديالنا، اقل شيء يمكن يدار الوطن تدار، وكل خير ان شاء الله للامام. خص الاجتهاد اكثر وتشريف الكره المغربية افضل وافضل ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا للجميع وعلى راسهم السيد العامل، وكنحبكم، شكرا لكم. شكرا سي طارق، شكرا.